سألنا الكرة الأرضية منو العزوبية زيارة الأربعينية تقول الشاهد عراق حسين بتسفره من الموصل إلى البصرة لحد ما توصل الحضرة عراقك واحد الله الحسين جنن الحسين الحسين شنو الحسين عناوين حبنا عناوين مجانين أعقل مجانين بالحسين نار الكرم للضيف وجت والكربلاء حسين حج نار الكرم للضيف وجت والكربلاء حسين حج